السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء. الآن نبث عليكم هذا التسجيل المصور الذي حصلت عليه الجزيرة مباشر مصر، وهي رسالة مسجلة للدكتور محمد البلتاجي القيادي في جماعة الإخوان المسلمين. نستمع إليها ثم نعود للتغطية بمشيئة الله. مجزرة ومذبحة فض أقسام رابعة العدوية والنهضة، والذي راح ضحيته أكثر من 3000 شهيد احتسبهم عند الله، آلاف من الجرحى وآلاف من المعتقلين، وما تال ذلك من أحداث بشعة قام بها النظام الانقلابي العسكري. رأينا يوم الخميس بعد الأربعاء 14 أغسطس، رأينا الخميس ما حدث في مسجد الإيمان من حرق الجثث وإخلائها بالقوة على هذا النحو الوحشي. رأينا الجمعة الخميس والجمعة ما جرى في مشرحة زينهم من إجبار الأهالي على تقارير مزورة تقول أن هؤلاء الشهداء قتلوا أنفسهم. ورأينا كيف تم التخلص والحرق والتشويه للجثث على هذا النحو الخارج نطاق الإنسانية جميعا. رأينا بعد ذلك ما حدث في الجمعة والسبت في حصار ثم مجزرة مسجد الفتح برمسيس، إطلاق الرصاص على المسجد، قتل أكثر من 120 شهيد، اعتقال قرابة 500 معتقل، آلاف من الجرحى. ثم رأينا بعد ذلك يوم الأحد الحادث الذي لا مثيل له في التاريخ الحديث ربما في كل دول العالم. لم نسمع عن جيش وجهاز شرطة يقتل محبوسين داخل سيارة ترحيلات ثم يحرق هذه الجثث بعد أن يقوم بتعذيبها على هذا النحو الذي طال أكثر من 36 شهيد أمام سجن أبو زعبل. ثم رأينا الجريمة الأبشع من وجهة نظري، وهو أن الجيش لم يكتفي بقتل شعبه، لكن للأسف الشديد سعى لقتل جنوده يوم الاثنين 19 أغسطس في محاولة لصرف الأنظار عما حدث يوم الأحد وما قبله من مجازر دموية بشعة فاقت كل صور الإجرام المعروف في العالم، يعني التي سمع بها العالم. ربما هولاك وجنكيز خان لم يفعلوا هذا. مؤكد أن نابليون حينما دهم جامع الأزهر بالخيول لم يفعل ما فعله السيسي ورجاله ومحمد إبراهيم ورجاله، لا في مسجد رابعة العدوية ولا في مسجد الإيمان ولا في مسجد رمسيس ولا في مسجد القائد إبراهيم ولا غيره. لكن أقول كانت الجريمة الأبشع هو قتل الجنود المصريين 25 في محاولة لبدء مرحلة جديدة سموها الحرب على الإرهاب، وهي محاولة يعني ساذجة لأسباب كثيرة سأتناولها سريعا، إبراء للذمة ووضع الجميع أمام مسؤولياته. هذه المحاولة التي حاولت أن تهرب من المسؤولية السياسية إلى تحويل المسألة المصرية إلى مسألة أمنية تحت عنوان الحرب على الإرهاب. هذا النظام الانقلابي الذي صار مفضوحا أمام دول العالم كلها التي لم يعترف به سوى هذه الدول الخمس التي يباهي بها، ورغم أن هناك أكثر من 170 دولة لم تعترف به. هذا النظام الانقلابي الذي صار واضحا أمام الشعب في الداخل والعالم في الخارج أنه قام بانقلاب عسكري على ظهر الدبابات، انقلاب على رئيس وانقلاب على برلمان وانقلاب على دستور وانقلاب على صناديق الاقتراع في 6 عمليات انتخابية وانقلاب على إرادة الشعب. صار لا يستطيع أن يبرر هذا. الحديث عن الثورة الصناعية، ثورة ال6 ساعات، الفوتوشوب، رغم أني أدرك أن هناك أعداد كبيرة شاركت حين خدعت في هذا الانقلاب العسكري يوم 30 يونيو، ثم أدركت بعد ذلك مدى دموية هذا الانقلاب، مدى عسكرية هذا الانقلاب، مدى فلولية هذا الانقلاب الذي رأينا أخيرا كيف يعيد مبارك مرة ثانية إلى قصره وإلى استراحته، هو الذي يحدد المكان الذي يسمونه زورا
إقامة جبرية، لكن هي حراسة رسمية على أعلى مستوى من أجهزة الدولة تضمن أمن وأمان مبارك وحاشيته. حديث كاذب وخادع عن منع من السفر. لماذا يسافر مبارك؟ لم يعد مبارك في حاجة إلى السفر خارج البلاد، لأنه صار في قلب حاشيته وفي قلب نظامه الذي عاد بكل فلوليته على يد هذا الانقلاب العسكري. لكن أحتاج إلى أن أقف حول هذا العنوان الخادع الذي ربما ينخدع به بعض البسطاء من شعبنا العظيم، وهو عنوان الحرب على الإرهاب. أولا نقول: من يمارس الإرهاب؟ هل القتل والحرق والإنهاز على الجرحى وانتهاك حرمة المساجد والمصاحف والبيوت وتشويه الجثث وحرقها وكل هذه الانتهاكات هي الإرهاب؟ أم الإرهاب أن هناك قطاع من هذا الشعب أيا كانت انتماءاته العقائدية أو الإيديولوجية أو السياسية وقف في بسالة وصمود طوال 48 يوم ليقول بفمه لا بيده، يقول لا للانقلاب العسكري، يقول لن نسمح لجنرال أن يستيقظ من يومه ليدوس على إرادة هذا الشعب، ويقول من خلال الدبابة والصاروخ والرصاص الحي، يقول للناس: أنتم اخترتم رئيسا وأنا ألغيت اختياركم وقررت خطفه في مكان مجهول وتغييبه، لا قيمة لاختياركم. أنتم شكلتم برلمانا وأنا قررت حل هذا البرلمان وإلغائه، فلا قيمة لاختياركم. أنتم وضعتم دستورا بأغلبية الثلثين وأنا قررت أنا الذي أضع لكم دستورا آخر، وما أهديكم إلا ما أرى ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. كل جريمتنا أننا وقفنا في رجولة نقول بفمنا لا لانقلاب عسكري دموي، لن نقبل بهذا الانقلاب ولن نسلم بتحويل مصر بعد الثورة إلى دولة عسكرية بوليسية قمعية دموية مرة ثانية. لكن دعوني أناقش بموضوعية هذه الأكذوبة التي يسمونها الحرب على الإرهاب. لماذا لجأوا لها؟ أولا كما قلت لأنهم صاروا أمام فضيحة سياسية دولية داخلية وخارجية، صاروا في حاجة إلى أن يخرجوا من الأزمة السياسية لأن هذا انقلاب على السلطة الشرعية إلى حالة أمنية ربما ينجحوا في أن يحشدوا الرأي العام العالمي حولها. وأنتم تعلمون من سنوات طويلة وأمريكا وأوروبا وإسرائيل تتحدث عن الحرب على الإرهاب، فربما حينما يخدعوا الدول بذلك أو ربما يعطوا مبرر للدول لتخدع الشعوب التي لا يمكن أن تقبل بانقلاب عسكري في القرن 21، لكن حينما يقال لها الحرب على الإرهاب فربما تصمت وتنخدع. أكثر من هذا كما قلت أنهم يحاولون حشد الشعب الذي بدأ يستيقظ للمؤامرة التي تمت في 30 يونيو و3 يوليو، ويقولون له أن الأمن القومي المصري في خطر ولا بد أن تقف معنا لمواجهة هذا الإرهاب. هذه الأراجيف والأكاذيب والأضاليل التي لا يمكن أن تستند إلى أي حقيقة من الحقائق لأسباب عديدة. أولا نحن مكثنا أكثر من 48 يوم في ميدان ربعة العدوية، تحيط بنا المنشآت العسكرية من كل جانب، إدارة الشؤون المالية للقوات المسلحة على مستوى القطر، إدارة المخابرات الحربية على مستوى القطر، غرفة عمليات القوات المسلحة، مساكن ضباط القوات المسلحة. طوال 48 يوم نحن في قلب تلك المنشآت العسكرية، لم نلقي حجرا واحدا، لم نعطل بوابة، لم نعتدي على جندي. هذه الصورة التي تكذب كل هذه الادعاءات. أكثر من هذا جاءت الوفود إلى ربعة العدوية، الاتحاد الإفريقي والاتحاد الأوروبي ومنظمات حقوقية دولية كثيرة، ورأت كل شيء بتفاصيله داخل ربعة العدوية. ثم خرج وزير الخارجية ليكذب على الناس ويقول أن منظمة العفو الدولية قررت أن ربعة العدوية تحتوي على أسلحة، ثم كذبت منظمة العفو الدولية واضطر وزير الخارجية أن يعتذر عن هذه الكذبة الفاضحة. لكن ما هو أهم من هذا؟ هل لو كان هناك سلاح في ربعة العدوية كما يكذبون وكما حاولوا فبركة مشاهد ليخدعوا بها البسطاء من الشعب،
هل لو كان الناس في ربع العدوية يحتفظون بسلاح من أي نوع أو أي درجة، أما كان الأولى بهم أن يدافعوا عن أبنائهم الذين سقطوا شهداء؟ لمن يخزنون هذا السلاح إذا لم يدافعوا عن أبنائهم؟ هل حينما رأيتم المرشد العام للإخوان المسلمين وهو يعتقل من بيته، هل لو كانت الجماعة لديها ميليشيات عسكرية ولديها أسلحة ولديها مثل هذه الأكاذيب، وإذا لم تدافع عن المرشد العام وإذا لم تدافع عن قيادات الجماعة التي تم اعتقالها، بما تفعل بهذا السلاح؟ هل يتزينون بهذا السلاح ليقولوا عن أنفسهم فقط أنهم جماعة إرهابية؟ هذا كلام يعني أقرب إلى الخبل وإلى الجنون. أي عمليات قامت بها تلك الميليشيات المسلحة وتلك الجماعة الإرهابية؟ قولوا لنا عن واقعة واحدة في كل تلك الأحداث في القطر المصري كله اتهم فيها، لكن اتهامات التحريض، لأن هذه صياغة واسعة مطاطة تصلح لي كما كان النظام السابق يقول طوال الوقت الانضمام لجماعة محظورة، مخالفة الدستور والقانون، يعني تكدير السلم العام. الآن كل التهم التي توجه لنا عبارة عن الحديث عن تحريض على القتل، وسيثبت كذبها، وإن كنت أنا أنصح إخواني أن يمتنعوا كما فعل فضيلة المرشد العام وكما فعل الدكتور حسن البرنسي اليوم برفض التعامل مع تلك الجهات، لأنها لا تمثل نيابة عامة ولا تمثل قضاء حقيقي، وإنما تمثل سلطة الانقلاب التي نثق جميعا أنها لا تملك حق إفراج ولا حق حبس إلا بالاتصال وتلقي الأوامر المباشرة من سلطات الانقلاب العسكري. أقول انظروا كم عدد القتلى بالآلاف منا، إذا ماذا كان يعني يفيد وجود سلاح لو كان موجودا ونحن نقتل وأبناؤنا يقتلون وقياداتنا ورموزنا يعتقلون من بيوتهم في سلمية، لم نشتبك مع أحد، بل حتى يعني لم نسعى لامتناع عن تسليم أنفسنا حينما تم محاولة اعتقال أو تم اعتقال قيادتنا. ما قيمة هذا السلاح؟ لكن دعوني أقول، هل هناك جماعة إرهابية في العالم كله في التاريخ كله لا تتبنى عملية واحدة من عملياتها لتقول حتى لصفها ولأفرادها الذين يقومون بهذه المهام أننا قمنا بعمليات كذا، أو أننا ننعي الشهيد فلان الذي قام؟ يعني هذا يؤكد هذا الكذب هذه الافتراءات. ما هو أقوى يعني أهم من هذا؟ منذ متى أصبح الإخوان المسلمون جماعة إرهابية؟ من يسمونه برئيس الوزراء الببلاوي يوم تم تكليفه بهذه المهمة قال نحن سنتفاوض وسنتحاور مع الإخوان المسلمين ليشاركونا في الحكومة، وقال أنه عرض مشاركة الإخوان المسلمين ورفضوا. يعني هل كان الببلاوي يدعو جماعة إرهابية للمشاركة في الحكم؟ بل السؤال الأهم والأخطر من هذا، منذ متى علم عبد الفتاح السيسي أن الإخوان المسلمين جماعة إرهابية، وقد كان الرجل مديرا للمخابرات الحربية طوال السنوات الماضية؟ هل ظهرت فجأة الجماعة الإرهابية يوم اقتحام ربع العدوية؟ هل لم يبدو لأي مؤشرات أو دلائل لمدير المخابرات الحربية طوال السنوات الماضية وبعد الثورة ليقول للمجلس العسكري هذه جماعة إرهابية لديها ميليشيات ولديها أسلحة فيجب أن لا تسمحوا لها بالمشاركة في الانتخابات البرلمانية؟ كيف يسمح عبد الفتاح السيسي لجماعة إرهابية أن تحصل على أغلبية وتقود البرلمان ويكون منها رئيس للبرلمان المصري؟ بل ما هو أخطر من هذا، كيف يسمح عبد الفتاح السيسي وقد كان رئيسا للمخابرات الحربية أن يترشح واحد من هذه الجماعة الإرهابية لرئاسة الجمهورية؟ بل ما هو أخطر من هذا، كيف سمح لعبد الفتاح السيسي لنفسه أن يكون وزيرا وأن يقف أمام هذا الرئيس ليقسم أمامه ويعمل معه وفي خدمته وتحت رئاسته قرابة عام كامل وهو يعلم أنها جماعة إرهابية؟ هل فجأة ظهر الإخوان المسلمون كجماعة إرهابية؟ مؤكد أننا نتحدث عن أكاذيب وأضاليل لا حقيقة لها، سوى أن هذه الجماعة ليست وحدها،
لكنها كانت في قلب مشهد ثوري سلمي. وقف ليقول للانقلاب العسكري لا، لن نقبل بالانقلاب على الدولة المدنية الديمقراطية. ووقف في إصرار وفي صمود أسطوري رآه العالم كله يرفض التسليم لهذا الانقلاب العسكري. أكرر مرة ثانية أن الحديث عن الإرهاب والحديث عن العمليات الإرهابية وهذا الحديث الكاذب كل الهدف منه هو أن يجدوا تأييدا دوليا لهذه الجرائم التي يرتكبونها ضد شعبنا وضد هذه الجماعة وضد التيار الإسلامي وضد مؤيد الشرعية، ليبرروا القتل والحرق والتمثيل والخطف والتعذيب والسجن بالآلاف والطوارئ وحظر التجوال وهذه الصور القمعية التي كنا نتصور أنها لن تعود لمصر مرة ثانية. مؤكد أنهم أرادوا بهذه الأكاذيب حشد بسطاء الشعب ليقفوا معهم دفاعا عن الأمن القومي المصري. لكن أنا أريد بهذه المناسبة أن أتحدث لأبناء شعبنا. والله ما وقفنا هذه المواقف طوال هذه الأيام وما قدمنا هذه التضحيات من أرواحنا وفي لذات أكبادنا لمصلحة ولا لمغنم ولا دفاعا عن سلطة، لكن والله ما أوقفنا هذا الموقف إلا لله أولا ودفاعا عن كرامة هذا الشعب وحقه في أن يعيش في دولة مدنية، دولة ديمقراطية، دولة ليست قمعية بوليسية مرة ثانية، دولة تنهض به وتحفظ حقوقه وحرياته بدلا من الدولة العسكرية التي جربناها 60 سنة ماضية. هذا الثمن أقسم بالله ندفعه من أجلكم أي أيها الإخوة الأحباب في طول وعرض مصر، وليس من أجلنا ولا من أجل مصالحنا. كيف يمكن لمجنون أن يقدم روحه وأبناءه من أجل مصلحة شخصية؟ يعني إذا فليبقى على روحه أهم وليبقى على أبنائه أهم. أقول أيها الإخوة الكرام من أبناء الشعب المصري العظيم، لا تنخدعوا بهذه الأكاذيب وهذه الأضاليل التي تحاول أن تضعنا في صف الإرهاب والعنف والقتل والدماء في الوقت الذي يعني يد النظام الانقلابي كلها غرق في بحيرات الدم ومجازر الدم، مرة مجزرة بعد مجزرة بعد مجزرة بعد مجزرة. أيها الإخوة الكرام أبناء شعبنا العظيم، لا تنخدعوا بتلك الأكاذيب ولا تسمحوا لضمائركم أن تقف ساكتة صامتة حتى لا تدفعوا ضريبة نصرة الحق. لا تبرروا لأنفسكم أن تناموا قرير الأعين وأنتم تصمتون عن هذه المجازر من أجل تصديق هذه الأكاذيب والأضاليل، لأن الساكت عن الحق شيطان أخرس، ولأن ما من مسلم خذل أخاه في موطن أو موقع طلب نصرته فيه إلا خذله الله في موطن ينتظر نصرة الله فيه. لا يوجد مبرر لحالة التخاذل أو حالة القبول والتسليم بهذه الأكاذيب والأضاليل، ولا يحاول البعض أن يخدع نفسه، ولا يحاول البعض أن يجد لنفسه مبررا لسكوته عن نصرة الحق. مرة ثالثة أكرر، والله ما وقفنا وما قدمنا هذه التضحيات إلا دفاعا عن حق هذا الشعب في الحياة الكريمة، الحياة الحرة، الحياة العزيزة، حق هذا الشعب في أن يبدي دولته وأن يعمل اختياره، لا أن يفرض عليه اختيار من الاختيارات. السلام عليكم ورحمة الله.